عليكم يا حبايبنا. النهارده يوم عالمي. السمك مش عايز اقول لك بالرز بالهبل. بسم الله ما شاء الله كده يا جماعه. بص بص، تنقر كده وتمشي كده. بص بقى، انا اهم حاجه من الصيد كله الشده بتاعتك. انا صابر على اهو. شوف بقى تشد ازاي بقى يا معلم. خلي العود مرن في ايدك وتعمل كده. شايف الشده اهي بمنتهى السهوله. ومحدش بقى يقول لي ان انا مركب السمكه بقى في الكلام دوت، عشان بقى الكلام بقى والتعليقات بقى ايه ما يكترش. ان انا بقى ايه صيدها قبل كده والكلام انت طالعه بتلعب قدامك اهي. تمام. والسمك اتنطر من الكيس مش مهم. بص بقى، ومش بكبر الطعمايه. بص طعمايه قد ايه اهي. اللي يقول لي بقى صيد غله وسيبك من الكلام والادوار والكلام الفاضي ده، من الترعه. اصطاد من الترعه. اهو بص، حط بسم الله ما شاء الله. عشان بس اللي يقول لي انا كنت حاطط السمكه في قلب بتاع السن. بص اهي. هات لهم كده الغماز اهو. بصوا هتشوفها دلوقتي. بص بص يا عم ممدوح، وركز اهو. الكلام ليه؟ اهم حاجه من ده كله يا جدعان اللي انا قلت لكم عليه، اهم حاجه الشد. شد صح تطلع معاك سمكه صح. والله المستعان. يعني احنا بنقول غدوه سمك، مش عايزين نبيع سمك النهارده. لا احنا ما بنبيعش يا جدعان، ده هي هوايه بس. شد صح يا جدعان السمكه تطلع معاك صح. واصبر عليه، اصبر عليه اهو. بس هي اتاكلت بقى نفس الغمزه. بس اهم حاجه من ده كله يا جدعان بالله عليكم هي الشده والله اللي بتفرق. تمام. زي ما انت شايف النقره بتاعت الكبيره. بص الكبيره بتاخدها وتمشي ازاي بالراحه. فانت برضو ايه اهي. بسم الله ما شاء الله اهي. وبلعه الكبيره في احلى حاجه بقى في الكبيره انها بتبلع اهي. بص يا عم ممدوح، عشان ما تقوليش السمكه اللي انت بتصطاده صغير، كبيره اهو.